اقطع نفس. انا طالع اسطى. لا تحكي. طالع. شوية شوية. تراصف. ايه. وانت شنو موظف؟ دزمها زمها. لا، شنو الزمها؟ اختي بس حط ايدك على لا لا، اكفخها على سنتين. شنو العنفوان؟ صاحبتك هي مرتك، خليها. يا ابن العالم، شوف شو تقول. ما لازم. أخي. عيني، ما لازم ما لازم. يلا. صور يابا صور. يا اخي ما دجاجه طالعه. اي اي اختي ليش مبلجمه؟ وليدي ركز لي عليها، الله يخليك. يابا وانت كاني صدق كذب. احب الياخات. اقطع نفس. ناخذ اشعه يا وليدي. اقطع نفس يابا. باع هنا. اختنق ابوي اختنق. دقيقة حجي حجي، مو قلت لك اقطع نفس، لحظة هي الحياة تتوقف بهاي اللحظة. اسم الله يابا. يلا وليدي. انا جاهز، بس قولي هذا قميص لو سيراميك؟ ايش بيه؟ يعكس عندي عبالك بالمطبخ. نزع بابا نزع. لا يابا شلون حكي؟ مو ياثر. اسردك ما لو تشربته يا اخي، اللقطة ما بيها حميمية، بلا زحمة عليك، انت مو زوجها؟ ايه زوجها. خل تزمك ايه هيجي، شوفها. إيه تمام. كلش حلوة. تعلم يا وليدي. يابا كله عقلك، نزل ايدك عيني. شلون؟ كله عقلك، اذا علقها وشافوها الجواني شو اقول؟ زين؟ حتعلقها بالدربونه غير بالبيت. ما يصير يابا ما يصير. اقول لك شو هاي بالمقلوب الصورة. أوه، الروس لي جوا والرجلين اللي فوق. مو هاي الجامه قلبتها. بس لا هو بعدين يعدلها. خاف الصجمه طفرت. لا لا لا، مو هاي الجامه قالبها اني، مو هاي الجامه تهد لي معجون. يلا. تروح لي غاد. لحظة يا لحظة بابا. لحظة لحظة لحظة، هدوء راح اخذ. ما يفضها الفس برسلي. مرجيت باردة. هسه شربع.